نحب نسالك على شوية كواليس من مسيرتك اشرف. في 2013 في البلاي اوف ال Club خرج برشا كلام على الماتش هذاك الاخر نتاع ال championnat، انت كنت موجود فيه الماتش هذاك ولا؟ في صفاقس. تقال انه ال Club كانت مسيبه الماتش صفاقس بس في صفاقس ال championnat. شنو الصحيح من الغلط؟ شنو معناها مسيبه؟ معناها مسيبه الماتش؟ اي. لا مش ليش كيفاش سيب ماتش باش ال Club ما تلعب على حد شيء وقتها، في سياسة بالماتش مش في ال championnat. هو راهو انا بالنسبة نحكي لك personnellement، نحكي على روحي انا، ما نجيش نجي نقول زاد النادي الافريقي تسيب في ماتش، خاطر نحن ما نسيبوش الماتشات. يمكن الجوارات هبطت ناقصه التركيز، خاطر وقتها نحن خرجنا من اللعبة، معناها قعدت بين l'Étoile و l'Espérance وال CSS. Donc ما تجي ال Club Africain عمرها ما تسيبت، راح تلعب للاخر. يمكن جوارات هبطوا ماهمش مركزين، déjà نحن في ال score كنا ربحنا 0، معناها كيفاش تسيب ماتش وانت تكون ربحنا 0؟ اللي بيسيب ماتش يعمل كل سيناريوهات عادي، ما استغربش. لا ما سيبناش الماتش، mais وقتها بالنسبة لنا نحن وقتها كجوارات يمكن هبطنا ناقصين تركيز، يمكن زاد ال formation ما كانش كاملة، خاطر كيما قلت لك pratiquement خرجنا من ال course. Donc CSS تسحق ال championnat نتاعها وربحت معناها كورة ما ربحتش بحاجة. فما حاجات خلاو الكلمات تزيد تكثر على الماتش هذاك، مثلا التصريح نتاعك انت بعد الماتش déjà قلت في نعيشوا عيشه فل، شنو تقصد به وقت؟ وقت اللي عملوه لنا هما في رادس مع l'Espérance على الغوره وعلى فاز l'arbitre وقتها و partie معناها ربحوها بالاساليب مش بالكورة وقتها. bien sûr انا ما متغشش، هما فرحانين soi-disant ربحونا باش يهزوا championnat، وقتها هو مصيره مش بيدهم هما، هو مصير l'Espérance بيدينا نحن لازم نربحوا ال CSS ولا نعملوا مع X مع ال CSS و l'Espérance تربح l'Étoile في رادس وتزيد البطولة. Donc قلت له يا نعيش عيشه فل ما soi-disant نحكي على يعني هذاك حبيتوا صفاقس ال championnat. انا نحب صفاقس ال championnat bien sûr، تفرح صفاقس 300 كيلومتر ما تفرحش الترجي لنا في تونس معناها، فهمت؟ ياثر هذا ولا في على الميدان؟ ياثر على الجمهور، ما ياثرش على الجوارات. كيفاش ياثر على الجوارات؟ معناها ما كانش فما حتى معناها انا ما تصورني انا هبطت نلعب في الطرح ال CSS وال Club Africain وقتها ما نبدا راس راس. فهمني المعادلة هي، من جهة تحب صفاقس تربح ومن جهة ما تسيبش الماتش، كيفاش؟ عادي جدا، نحب صفاقس تربح ما نسيبش الماتش، نلعب على مليون، نلعب على شرف الجمعية، نلعب على ما فما حتى ملاعبي وقتها، ما فما حتى ملاعبي يسيب الماتش، ما تنجمش تسيب الماتش، كلمة كبيرة لا تسيب الماتش. توترت شوية حسيت. Bien sûr توترت شوية، وقت تلعب باسم جمعية كبيرة، باسم اي جمعية مش حتى Club Africain، اي جمعية تجي تقول سيب الماتش، ما تجيش تسيب الماتش.